السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال يا رب. هنا البنات، فاطمة الزهراء اختي اليوم وجدت لنا المروزيه، ما شاء الله، عرفتو كتسرحها البنه يا اختي والحطه، الصراحة جات لذيذه، تغدينا بها. ايوا صافي، في العشية جات جارتي، درنا ال goûter، وجدنا ال goûter، تجمعنا كاملين. عرفتوا البنات، الحرارة الحرارة. ما ياكل لا شوكولا لا شي حاجة فيها كاكاو ولا شي حاجة فيها الحرارة اللي كاينه هذا العام. تخيلوا le mois de juin الحرارة 36 38، هنايا هي شي 45 د المغرب، واحد الحرارة غريبه. اي والله يقدرنا عليها يا ربي. ريما، نقصي التليفون وكولي بنتي، يلا دي بسم الله وركزي على الماكله. ديما كنقول نشري داك العود ديال العسل. هاد المرة نمشيو لاكسيو، فكرين نجيبو هو ديك الشيته تاع الحرش. عطلات عتيق. Ça va ماما؟ la tête مزيانه؟ راسك مزيان؟ مسكين حطوه في الشمس اليوم في l'école، جا سخفان غادي يموت. كبيده ديالي. حلي حلي 16. تبقاش ولدي قولها لها ولا نقولها لها انا؟ c'est bon، نقول لها ولدي ما يبقاش يجلس في الشمس. نقول لها j'ai mal à la tête، je peux pas rester toute la journée برا. مرادين هادوك. مرحبا. ما مشى، قلت غادي نعيط واش كاينه ولا مشات وحده. والله الا تعال لي جبدها في الارض، نحطها في الارض. لا. c'est bon، الارض خصها شي قصعه ديال الكسكسه. يا ناري. والله العظيم اختي. ناري، درت هذاك النهار خويا والعبد كانوا كيصاوبوا لي الطوموبيل، درتها ليهم. قال لك اش بغيتي عندنا؟ اش بغيتي عندنا؟ لا بغيت كسكسو غزال. والصقعه القصريه كلاو شوية وبقات اللي قال لي خلي اللي جاي ياكل. خلي داكشي اللي بغيتي عندنا. قال الله يعينك الصعب.